السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وتحويل الكسور العادية إلى كسور عشرية في ثواني بسيطة جدا. إزاي إن إحنا نقدر نحول أي كسر عادي إلى كسر عشري بسهولة؟ تابعوني هنا، والبحث طبعا على أسئلة أو مهارات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة مهارات الرياضيات. ناخد بالنا التلاتة على الخمسة بينفع؟ لا ما ينفعش، يبقى الناتج كام؟ هيكون صفر. طب وبعد كده هنعمل ايه؟ نضع فاصل عشري ونزود هنا صفر، تبقى دي كام؟ 30 على الخمسة، يكون الناتج كام؟ ستة. يعني افهم من كده ان الناتج النهائي هو 6/10 بسهولة جدا، مفيش اي مشكلة. طيب نشوف مثال اخر. يعني انا عندي هنا 3 على 15 ينفع؟ لا، الناتج ايه؟ صفر. ونضع ايه؟ فاصل عشري. وطالما وضعت فاصل عشري يبقى تضع هنا ايه؟ صفر. اصبح دي 30 على ال15، يكون الناتج كام؟ 2. بسهولة جدا وبدون اي مشاكل. هنشوف اكتر من مثال ونشوف الدنيا بتمشي معانا ازاي. هنا التلاتة على الأربعة ينفع؟ لا ما ينفعش. طب هنعمل فيها ايه؟ هنضع صفر يعني لأن الناتج 3/4 الناتج صفر، ونضع فاصل ايه؟ عشري. وطالما انت هنا وضعت فاصل عشري يبقى لازم تضع هنا ايه؟ صفر. 30 على الأربعة، 30 على الأربعة، يكون الناتج كام؟ 7 في 4 ب28، يكون الناتج معايا 7. طب وفي باقي كام؟ في باقي 2. فهنا بنشطب على ال30 دي والباقي معاك كام؟ 2. واحنا واضعين اصلا الفاصل العشري، يبقى تضع ايه هنا؟ صفر، تبقى 20 على الأربعة، يكون الناتج كام؟ 5. فأي مشكلة؟ لا، يعني الناتج عبارة عن كام؟ 75/100. طب نشوف هنا 3 على 8. 3 على 8 ينفع؟ لا، الناتج صفر طبعا. وبعد كده بنضع ايه؟ الفاصل العشري. وطالما انا وضعت الفاصل العشري يبقى زود هنا زي ما اتفقنا هنا صفر، بقت 30 على 8. طب ال30 على 8 يكون الناتج كام؟ 3 في 8 ب24، ده اقرب حاجة، يبقى 3 اهي. والباقي كام؟ 20 على الباقي 6. فاحنا هنشطب على دي كده ونكتب كام؟ 6. وطبعا بنضع ايه؟ صفر، بقت 60 على 8. اقرب عدد تضربه في 8 يديك عدد قريب لل60، السبعة. الايه؟ السبعة. يبقى نضع السبعة. طب ونسأل نفسنا سؤال، 7 في 8 ب56، يبقى في باقي كام؟ 4. يعني نشطب دي ونضع كام؟ 4. طيب هنا الأربعة اتفقنا بنضع أمامها الصفر، بقت 40 على 8، يكون الناتج كام؟ 5. وهذا هو ناتج الحل. تساوي كام؟ 375/1000. دي ممكن نعملها ازاي؟ دي على طول نقسمها على 12، يكون الناتج 1. وهنا ال48 ده على ال12، أنا بقسم على ال12 عشان الأمور تبقى واضحة. يكون الناتج هنا كام؟ 4. ازاي؟ قيمته لازم انت تعرف بعد اعداد. الربع 25%، النص 5/10 أو 50%، التلات ارباع 75. في عدد اصلا كسور لابد لنا ان احنا عارفينها. طب افرض عايز اشتغل بالطريقه اللي انت مشغلنا بيها اهي يا استاذ، اشتغلها عادي اهي. مش احنا وصلت للربع اهي، 1/4 فكام؟ صفر. جميل، مفيش اي مشكله. وتضع هنا الفاصل العشر، واتفقنا ان احنا نزود صفر، بقت ده 10 على الأربعة، يكون الناتج كام؟ 2. طيب الاتنين في 4 ب8، يعني الباقي كام؟ الباقي 2. يعني نشطب دي ونحط 2 ونضع الصفر بتاعنا 20 على 4 في 5، يعني إذا طلعت 25 من